عايشه البنت مع امها تتخرج تخدم وتتخلي البنت دالحه في الدوار. هاد الجوج هادو استغلوا هذيك الفرصه، شدوا البنت، واحد فيهم تيدخلها لواحد الخربه، وواحد فيهم اللي حاشاك حاشا وجهك، اللي انا ما نقدرش نقول عليهم عائلتي، اللي تنقول عليهم حاشاك كلاب، ماشي هادوك، حاشا ولله واش يكونوا من العائله، وحاشا ولله واش يكونوا بشر. اللي شدوا البنت عندها 14 عام واغتصبوها من اللور ومن القدام، راه هادو انا ما تنسميهمش انا بشر، هادو تنسميهم حيوان. البنت قاصر ما عرفاش، البنت عندها 13 عام، البنت مختله شويه. شدوا البنت، واحد فيهم تيدخلها لواحد الخربه واغتصبوها من اللور ومن القدام. هاد الناس هادو في عمرهم واحد فيهم اللي هو ولد عمي 53 عام، الاخر اللي هو لوس اختي حاشاك اللي عنده 64، راه كرشها بدات تتبان راه.